السلام عليكم، صباح الخير جميعا. يا إخوة، من أذكار الصباح والمساء سيد الاستغفار، وهو أن يقول المسلم: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قال هذه الكلمات في الصباح موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمسي دخل الجنة، ومن قالها في المساء موقنا بها فمات من ليلته قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة. تخيل كلمات يسيرة في 3 أو 4 ثواني تقولها يكتب لك الله بها الجنة. فحافظ على هذا الذكر صباحا ومساء ولا تفرط فيه، فليس بينك وبين الجنة إلا أن تموت.